صباح النور يا احلى واغلى مشتركات على قلبي، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم سانا مام dans une nouvelle vidéo. فيديو متنوع، فيديو حيعجبكم، فيديو عفوي بلا زوخ ولا فخ. كيما نقول لكم دائما نحب نشارك معكم كل حاجة في حياتي. ما تنساوش البنات تشاركوا في القناة ديالي فضلا وليس امرا، تخلوا لي commentaire شابه وتخلوا لي j'aime صغيرة bien sûr. اليوم البنات حبيت نبدا لكم la vidéo ديالي بالقهوة تاع الصباح. اكم على بالكم نحب نشارك معاكم القهوة تاع الصباح هكذا، على بالي بلي تحبوا كامل هذاك الركن تاع القهوة. هنايا البنات ديال هذا الروتين ديالي تاع نهار السبت. ان شاء الله برك يا البنات ما تكونوش مليتوا من المقدمة ديالي. اكم على بالكم والفت يعني نفس المقدمة نقولها لكم. voilà هنايا مش ما شربت قهوتي، جيت للكوزينه bien sûr. مور ما خملت كامل les chambres ديالي نجي للكوزينه، ندير فطوري يطيب وراني مع هذاك الشغل ديالي الخفيف اللي نديرو كل يوم. هنايا البنات جيت هادو les tiroirs، هادو القجور اللي جايين تحت la plaque chauffante، جيت نفيديتهم كيما راكم تشوفوا. راني نمسح فيهم، نحيت لهم كامل هذوك المغارف اللي كانوا داخل والدوزان وفيديتهم. Bien sûr غسلت هادوك voilà هادوك اللي نحط فيهم وخليتهم يقطروا. وهنايا راني نمسح في tiroir deuxième اللي حاطه فيه الطناجر ديالي. ما عنديش يعني الماعن بزاف، حاجة قليله يعني. كم على بالكم بلي انا من النوع اللي يعني ما يحبش بزاف الماعن، l'essentiel يكون عندي واش نحتاج هذا ما كان. يعني صراحة يا البنات أنا راني مطبقة يعني مبدأ تاع ال minimalisme. ماذا بيا نشري غير الحاجة اللي تخصني، ماشي لازم علينا نشرو 3 les services و4 les services و5 مقالي و5 طناجر وما على باليش. l'essentiel يكون عندنا الحاجة الضرورية اللي راح نحتاجوها ونستعملوها يوميا. وعندي حاجة واحدة اخرى يا البنات، انه اكره حاجة عندي انه نشري الحاجة ونخبيها. ما نحبش نخبي، نحب الحاجة اللي تكون عندي ولا الماعن اللي يكون عندي نستعملهم. كاين ناس يقول لك نشري الحاجة ولا service ولا نخبيه للضياف ولا ما نكذبش عليكم انا ما عنديش هذيك العقلية وما نحبهاش تاع نشري ونخبي للضيف وكامل. ماذا بيا انا والزوج ديالي وبناتي نستعملوا هذيك الحاجة، وكي يجي الضيف كما يقولوا نجبدوا واش كاين واش عندنا. هنايا كما راكم تشوفوا جيت عاودت رتبت هذوك المغارف اللي عندي، وكما راكم تشوفوا مغارف شوية قلال، ويعني كل حاجة عندي حاجة حاجة حاجة، ما عنديش بزاف. و bien sûr بنتي تخرب معايا، راكم تشوفوا خلطت لي كامل المغارف الصغار، خلطتهم لي مع المواسي كامل. Voilà كانوا عندي هذوك المغارف هكذا بال doré. Voilà حبيت تاني نشري لهم الفراش ديالهم، ان شاء الله كي نخرج ونلقاهم نشريهم، باش يعني هذوك الزيادة اللي عندي كيما هادو الفراش المغارف هادو القدم، يعني نمدهم ولا نصدقهم ولا. Voilà وهام les clés louches وكامل حطيتهم في هاد ال côté، الغلاقات تاع ال biberon تاعي وكامل حطيتهم في هاد ال côté، حاجة قليله كما راكم تشوفوا. وهنايا مع الحشيه كامل يا البنات خرجنا انا ودارنا مع خياتي ومع ماما، رحنا la foire هكا دينا ديت بنتي تلعب شوية. راكم على بالكم الازواج ديالنا يعني يقعدوا غير في ال week-end، على هذيك نحب نخرج بنتي في ال week-end هكا تروح تلعب شوية، malgré يعني كان والله غير صراحة كان شوية بارد الحال، mais قلنا معليش وما نقعدوا سويعه ولا زوج سوايع فيها بركة، يعني تلعب شوية تنحي على خاطرها. راكم على بالكم دراري الا كانوا في الدار يبداو يعيطوا ويبداو يديروا les bêtises، ولا بداو الدراري مع la crise هذيك ديالهم اللي تحكمهم ويشحنوا على الحاجة، عرفوا باللي يعني يحبوا يفرغوا الطاقة ديالهم ولازم تخرجوهم هكا باش يفرغوا هذاك كما نقولوا هذاك l'énergie ديالهم وهذيك الطاقة ديالهم. يعني يفرغوها برا، يجروا، يلعبوا، يركبوا هكا في les jeux شوية ينحوا على خاطرهم. يعني راه الانسان كبير ويضيق خاطره، même دراري صغار والله غير يعني صراحة يضيق خاطرهم. voilà كيما راكم تشوفوا البنوته ديالي الكتكوته راهي تلعب، ما خلاتش الالعاب لعبتهم كامل وحبت تزيد تعاود. l'essentiel لصقت لنا تما. وخياتي bien sûr طلعوا في هاد الجعلوله كيما نقول لها انايا، الجعلوله هذه الكبيرة. voilà انا ما نكذبش عليكم ما نحبش نطلع parce que نخافهم. كنت نطلع mais دوكا ما ولاش عندي حاجة فيهم هكذا. Voilà لعبوا شوية، لعبت بنتي، لعبوا خياتي. Voilà البنات، راكم على بالكم بلي نحب نشارك معكم روتينات عفوية وروتينات طبيعية. يعني ما نكذبش عليكم ما نحبش هادوك نوري لكم غير الفوخ والزوخ كما يقولوا، نحب نشارككم اي حاجة. هاي ليك الكتكوته ديالي، قلت لكم ما خلاتش العاب ما لعبتهمش، لعبتهم كامل وتحب تزيد، تحب تقعد تما، لو كان صابت تبات تما. Voilà هامليك شوفوا لعبتهم كامل الالعاب، شيلاها شحال من ticket ما حبتش تروح للدار، قالت لنا لا لا نزيد نلعب. Alors تما لعبتهم كامل وجينا رايحين للدار. Voilà و puisque يعني كان مازال الحال، يعني قعدنا غير شوية ومن بعد حرقنا البرد. هامليك خياتي زادوا لعبوا هنايا في ال tamponnage كما راكم تشوفوا. لعبت اختي ولعبت ماما معاها في ال tamponnage كما راكم تشوفوا. وهنايا جينا خارجين، صورت لكم شوية. وهنايا غدوه من داك يا البنات، نوض الصباح بالحد هادي، bien sûr نولو لعبنا شوية ونحينا شوية على خاطرنا ونولو دوكا للشغل ديالنا، والشغل هذاك اللي لا ما فر منه لازم نولولو. هنايا راكم على بالكم، راني يعني مع التكملة تاع التنظيفات. راكم على بالكم كل مرة يعني نقص شوية، كل مرة ال chambre راكم على بالكم وحده اللي تكون تربي وكامل ما يعني ما تقدرش دير nettoyage كامل. En plus ما نهلكوش صحتنا على جال ال nettoyage وعلى جال التنظيف، الواحد يروح غير بالعقل. كما يقول لك اليامات مازالهم، الحمد لله ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا. كما قلت لكم، هنايا جيت نقي une chambre هكا parmi les chambres ديالي، جيت نيتوايها مزية، يعني اللي كانت هاد la chambre يعني فارغة ما فيهاش بزاف القش كامل. راكم على بالكم مازال يعني بزاف عفايس خاصيني في الدار، والدار كبيرة يعني الدار غوله ما تخلاش القش ديالها. ربي ان شاء الله يقدرنا، ربي ان شاء الله يرزق كل واحد ان شاء الله. Alors كيما قلت لكم وتعرفوني انا البنات غير طل شوية تاع شميسه ن profiter ندير هذاك ال nettoyage ديالي، parce que كي يكون البرد كامل شوية نعجز على ال nettoyage، mais كي طل شوية تاع شميسه نوض لهذاك لدنيتي نقيها ونروحو كيما يقول لك غير بالعقل. هذا ما كان، نستحفظوا على صحتنا، نستحفظوا، ماشي الواحد ي forcer على روحه وينوض يدير كامل nettoyage من بعد يلقى روحو مريض ويلقى روحو مدقدق ويلقى روحو غير بالعقل. هذا ما كان. كما راكم تشوفوا راني نغسل في هذيك الطاقة ديالي، لقيتها في حاله وسيت الفوق نحي لها. كاين واحد الطريقة يا البنات، انه اللي عندهم هادو التواقي تاع les rideaux هادو، كاين واحد الطريقة الفوقه تقدروا تنحوا لهم هادوك les vis يعني تغسلوا ال rideau ديالكم على برا. ان شاء الله نشاركها معكم المرة الجاية كي نكمل ال nettoyage ديالي في les chambres الاخرين. انا هنايا البنات صراحة كنت نسيت يعني نحيت زوج les vis، mais كاين واحد deux vis واحد اخرين ما حبوش يتنحاو ليك، شغل جايين مخبيين بالبزاف ما قدرتش يعني نحيهم. قلت هكذا كي يكون الزوج ديالي قاعد في ال week-end ولا نقول له ينحيهم لي لا بغا بال visseuse هكا باش نغسلها، يعني بالطبع تقدروا même يعني تتنقى لكم كامل من برا. كما قلت لكم انا يعني سيت نحلها نحي لها les vis، alors نحيت لها غير زوج، وزوج هذوك اللي مخبيين ما قدرتش نحيهم لها. المرة الجاية ان شاء الله راح نشارككم الطريقة كيفاش نيتوايو هاد les rideaux على برا. وهنايا جيت الحيوط كامل كما راكم تشوفوا مسحتهم بهذاك النشاف، كما نقولوا انا سلاك المحاين، هذاك النشاف العجيب هذاك ديالي اللي جاي côté نشاف و côté lavette. درت bien sûr في البيدون ديالي درت شوية تاع liquide vaisselle ودرت شوية تاع جافيل، غير شوية ماشي بزاف، وعصرت النشاف ديالي مليح وجوزت كامل على الحيوط. voilà، نحيت لهم كامل هذيك الغبرة، malgré يعني صراحة ما كانوش يعني مغبرين بالبزاف ولا مسخين، parce que à chaque fois نجوز. حبيت يعني صراحة كاين هذوك les balais magiques، ان شاء الله كي نشري واحد يعني نولي ندير به nettoyage، parce que vraiment بزاف هايلين لل nettoyage، يعني مفيدين هذوك يعني les frottoirs هذوك magiques، يستعملوهم في ال nettoyage. ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله نشري واحد. Voilà، كما راكم تشوفوا، ومن بعد عاود جبت منقي ولقيت، يا البنات ما تضحكوش عليا، شوفوا راني دايرة شيفونه لقيتها تاع débardeur تاع الزوج ديالي. Alors كان كامل مقطع وكامل، قلت له ارواح لهنا ندير بك ال nettoyage، نمسح بك كامل الحيوط، يعني مقي كيما يعني كان مع الحوايج مقايا. يعني جبتو، شفت بلي الزوج ديالي ماشي يلبسو، قلت له ارواح نمسح بيك الحيوط. Voilà، راكم على بالكم البنات، ما تضحكوا عليا ما والو، تعرفوني بلي نحب نكون عفوية معاكم، ما نحبش هذاك البريستيج والزوخ والفخ. كما يقولوا رانا كامل كيف كيف وعادي، البيوت الجزائرية كامل هكذا. كما راكم تشوفوا مسحت كامل الحيوط معاكم، كما راكم تشوفوا نشفتهم كامل. وهنايا جيت سيقت الارض ديالي. Bien sûr البنات، toujours راكم على بالكم بلي نحب نسيق بهذاك ال produit تاع البتراء عفوا، ولا ستيك ولا نستعملو بزاف هذاك ال produit في التسياق ديالي. والله يا البنات غير يعطي لكم واحد النتيجة بزاف هايلة، même الا كانت عندكم كاش شهوبيه في الارض ولا كاش des taches ولا يتنحاو لكم يعني facile. Alors لقيت الحالة كيما راكم تشوفوا كامل بهذاك ال produit، درتو في الماء مع شوية يعني تاع liquide vaisselle وحكيت كامل الارض. وهنايا اختي راهي تعاون فيا، راهي تجبد معايا الماء parce que راهي عندي ضيفه، راهم خياتي عندي. Voilà، قلت لها لبسي بليغة، قالت لي ما نلبش، خليني نسيق à pied وكامل. هي تحب تسيق هكا يعني ما تلبسش البليغة. وهنايا جبت كامل الماء، عاود شللت ثاني la chambre، parce que هاد ال faux parquet لازم يعني كي تسيقي هكذا ترغي الحالة وكامل لازم تعاودي تشليه، parce que يقعد شهب الا ما شللناهش. Voilà، جبت كامل الماء بال frottoir كما راكم تشوفوا. على بالي بلي البنات صرعتكم بالهضره، هدرت بزاف، نخليكم شوية تبعوا la vidéo ونعاود نولي لكم. كنت أعيش على جملة هذا الوقت سيمضي حتى قرأت تكملتها في مكان ما، ولكن هذا الوقت هو عمري. خمس كلمات كانت كفيلة بتغير نظرتي للحياة. عقدت العزم أن لا أضيع ما تبقى من عمري شيئا. قررت أن أتقبل وأمتن وأمر. أتقبل لأنه أصبح من الماضي ولا يمكن تغييره. أمتن لأن هنايا البنات راني رجعت لكم، هذه كامل مع العشية كي كملت nettoyage ديالي جيت ندير العشاء ديالي. راكم تشوفوا شمخت الحميصه، كانت عندي quantité تاع الحميصه اللي كنت شريتها في المشتريات، هكا شمختها على جهة، نخليها ليلة هكا تتشمخ، وغدوه من داك يعني نطيبها برك هكذا. راكم على بالكم بلي الحميصه نطيبها يعني 71 ولا 75%، هكذا باش يعني كي نطيبها مع الطياب ديالي وكامل طيب لي زبده. وهنايا يا البنات جيت نشارك معاكم التحليه. عذروني برك شوية البنات على التصوير، parce que هنايا يعني كنت نخلط واختي كانت شادت لي التليفون باش تصور لي، يعني ما عرفتش كيفاش تصور لي. هنايا البنات واش نحتاجو الكمية تاع crème légère ولا crème fraîche تاع les boîtes ولا هذيك اللي عامله كي الياغورت، المهم quantité، ديروا معاها 4 مغارف تاع السكر وقعدوا تطلعوا فيها، ضربوا فيها بال batteur هكا. انا عندي هذا تاع اللي جاي مع ال hachoir، قعدت نطلع فيها. وهنايا زدت لها ال quantité تاع ال fromage، اي fromage portion اللي يكون عندكم في الدار، fromage blanc ولا voilà. درت quantité صغيرة وقعدت نطلع فيها بهاد ال fouet، بهاد ال batteur électrique، voilà. وهنايا البنات عذروني برك، شوفوا الدنيا كيفاش راهي، parce que كنت مع العشاء en même temps اني ندير في التحلية هكا للسهره. شوفوا البنات، هذه التحلية بزاف تجي بنينه، بزاف تجي منعشه وهايله، تقدروا ديروها في السهرة تاع رمضان. اكم على بالكم باللي في رمضان هكذا مع الشوربه، مع البوراك، مع ال deuxième plat وكامل، تحبوا موراها في السهرة هكا تاكلوا حاجة اللي تمسح لكم قلبكم كما نقولوا. بزاف هايلة هاد التحلية اللي تجيب بلا noix de coco وتجيب القارص، بزاف هايله. تبعوني. يعني هنايا البنات كنت عصرت لها نص حبيبه تاع القارص ودرت لها رابيت لها شوية ال zeste ثاني تاع القارص، وراني نكمل نطلع فيها كما راكم تشوفوا بهاد ال fouet، بهاد ال batteur، voilà. نتوما اللي عندكم هادوك les batteurs طلعوا بال batteur، voilà. هنايا البنات هذا هو العشاء ديالي البسيط المتواضع. درت الرز مداري نشاركو معاكم، وقليت هذاك جناحتين تاع الدجاج بعد ما يعني مارينيتهم. وهنايا من تحت البنات درت اي كاطو يكون عندكم، انا كان عندي هذاك les cigares russes تاع ال vanille، درتهم من تحت، ومن الفوق درت هذيك la crème اللي كنت طلعتها بعد ما خليتها شوية تبرد، الى ما يعني باش تتقال لكم ديروها شوية في ال congélateur باش تطلع لكم مليح. وهنايا البنات هذه هي التحليه، رميت لها من فوق شوية تاع زبيب وشوية تاع les cigares هادو، جات بزاف بنينه وبزاف منعشه. كم على بالكم بلي هنا البنات نكونوا لحقنا la fin تاع الفيديو. مع السلامه.